فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أوكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. دعونا السؤال. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم. دنكيواني آدم ليان محمد ديگر سكول كوريا كيوما همجين فوا داريونو گنانتان يلان كلمو كوري گونيگا إشينون إدن ترتيب نمبر 41 أدية فهم مريم إمشا علي 41 أدية هاي سمحة حسين 41 أدية هاتي إيلاف أحمد صلاح. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالأراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. देवाना सवाल أإذا كنا عظاما نخرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى صدق الله العظيم. Denkiawani hatarste kaddiya hate ila Ahmad Salah dal antun ta'limi markaz kuriya kiyo Muhammad Jifa dariwarun naki hatarste kaddiya nuaya Ismail bin Wahid hatarste kanuadiha Aishat Mishqa Nasir hatarste kanuadiha eke Hawalin Hasan midarwarun kuriya ngaungede. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. دعونا سؤال. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون صدق الله العظيم. دنكيواني عائشة مشكا ناصر تودو سكول كوريا كيوما همجه فوادار ورنكي هترسته غنودي ہے ایک حوالین حسن هترسته غنودي ہے دے مريم عائشة اشرف هترسته غنودي ہے تینے آمنت زوها مدر رنتبینا مکوریا غاونگے دے. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد
وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات ويعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون، والله أليم بذات الصدور. ديونا السؤال. ألم نخلقكم من ماء مهين؟ ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب. صدق الله العظيم. دنكيواني مريم إشاء أشرف تا أنتون تعليمي مركز كوريا كيو محمد فاداري ورنكي ترتيب نمبر 493 آمنة زوها 494 محمد أرشم زاهر عبد الله 495 فهن سمع عبد الله زهير. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم देवना सवाल ولسانا وشفتين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسقبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة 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 صدق الله العظيم دنكيواني مريم إمشا علي سمها حسين كوريك آمنة الزوها تانتر تاولي مركز كوريك يوم همجين فادرونكي مريم إمشا علي سمها حسين إسماعيل بن وحيد فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار
أدفر والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. देवण सवाल يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. صدق الله العظيم. دنكيواني إسماعيل بن وحيد تاج الدين سكول كوريكيو محمد جنفا داري ورنكي مريم إمشا علي سمها حسين يانش إسماعيل بن وحيد حوالين حسن مدار ورن كوريان أونغده. فلتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. ديوان سؤال فلينظر الإنسان مما خلق. فلينظر
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم. دنكيواني حوالين حسن تودو سكول كوريا كيو محمد جيفا دارونكي هترستيغن وديا هاتري محمد أرشم زاهر عبد الله هترستيغن وديا فهين سوما عبد الله زهير مدربرون تبنا كوريا غاونغدي فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. ديوانا سؤال. قتل أصحاب الأخدود. قتل
إذ هم عليها قعود بل إذ هم عليها قعود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق صدق الله العظيم. دنكيواني محمد أرشم زاهر عبد الله غريدو سكول كوريكيو محمد فاداري ورنكي هترستيغن ودي فاهي سمع عبد الله زهير هترستيغن ودي هاي محمد إفهام حسن هترستيغن ودي هاتي محمد دايين حسن ميدارورن اوفيشال ميز كاريان اونغدن هولم بيروغا داريورن තිබිනම එන්තරිය වණුන් එදෙන් ඔෆිෂල් උගේ සමාලක මට්ටකා දන්නවන් දරිවරුන් නායකින් හෝල්ගේ තෙරිය බෙද වඩා ගතම දන්නවන් فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا ذلكم فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلكم لتؤمنوا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلكم توعظون به فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. ذلكم لتؤمنوا. देवण सवाल وثيابك فطهر وثيابك فطهر وثيابك وثيابك فطهر. فقد اقتحم العقبة. صدق الله العظيم. كوريا كيو محمد فاداري ورناكي هترسته كنودي فاهم سوما عبد الله زهير هترسته كنودي هاي محمد إفهام حسن هترسته كنودي هاتي محمد داين حسن هترسته كنودي عاشي أحمد شال رشاد هترسته كنودي نوي آهل محمد زاهر مدار ورنتي بنا مهول تريا بنوون إدين سوما عبد الله زهير محمد إفهام حسن محمد داين حسن أحمد شال رشاد آهل محمد زاهر مريم يمها أحمد مريم رسا توفيق محمد زلق إبراهيم زهودي رتم ناشد رشيد عائشة عفا أسلم موسى معيش ماجد زها جوفر عائشة ليون عاطف حمزة بن حامد دنكيواني أحمد شال رشاد غاف دالنتول تعليمي مركز فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. देवन सवाल قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رياء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. دنكيواني آهل محمد ظاهر غافتالن تو تعليمي مركز كوريا كيو محمد فاداري رنكي هترستيك نوديا هاي محمد إفام حسن هترستيك نوديا هاتي محمد داين حسن مريم يمها أحمد. مريم يمها أحمد مريم راسا توفيق محمد زالق إبراهيم زهدي. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول السفهاء من الناس
ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ديوان السؤال. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. تنكيواني مريم يمحى أحمد ناوية نطر تعليمي مركز كوريا كيو محمد فاداري ونكي ترتيب نمبر فاسته كيكي مريم راسا توفيق فاسته كدي محمد زالق إبراهيم زهودي فاسته كتين راتم ناشد رشيد فاسته كهاتر عائشة أفا أسلم ميداري ورن كوريا نغونغدي.
فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. देवण सवाल. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الكافرين. والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. دنكيواني محمد إفهام حسن غافل أتول تعليمي مركز كوريا كيوما همجين فادارونكي هترستيغ نودي هاتي محمد داين حسن فساتيك إيكي مريم رسا توفيق فساتيك دي محمد زلق إبراهيم زهودي فساتيك تيني رتم ناشد رشيد فساتيك هاتري عائشة أفا أسلم مداري ورون كوريا نغونغي فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويرزقه من حيث لا يحتسب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه
إن الله بالغ أمره. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. දෙවන සුවල්. والجبال أرساها. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. وبرزت الجحيم لمن يرى. وأما من خاف فأما من خاف مقام وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وبرزت الجحيم لمن يرى. وآثر الحياة الدنيا. صدق الله العظيم. دنكيواني محمد داين حسن كاف ألف تعليمي مركز كوريا كيو محمد فادرنكي فستيك إيكي مريم راسا توفيق فستيك دي محمد زالقي إبراهيم زهودي فستيك تين رتم ناشيد رشيد فستيك هاتر عائشة تفا أسلم فستيك فهم موسى معيش ماجد. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم يقولون ربنا اغفر لنا نورهم يسعى بين أيديهم
يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا اغفر لنا نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك أنت العزيز دور سؤال. كلا بل لا تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين فويل وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي صدق الله العظيم. دنكيواني مريم رسا توفيق سينة المدرسة كوريكيو محمد جين فادارورنكي فستيغا دي محمد زاوك إبراهيم زهودي فستيغا تيني رتم ناشد رشيد فستيغا هاتري عائشة أفا أسلم فستيغا فهم موسى معايش ماجد مدرورن كوريا غاونغ دي فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيه
صرعا فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة देवना सवाल قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Denkiawani Muhammad Zalq Ibrahim Zuhudi Sharafuddin School Kuriyakiyo Mahamajin Fadarirunaki Tartib number Fasate Katine Ratam Nashid Rashid Fasate Hatare Aisha to Afa Aslam Fasate Fahim Musa Maish Majid Fasate Haye Zaha Jafar Fasate Hate Aishat Luyuna Atif Midar Varun Kuriyanga Eden
فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم من الصواعق واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ديوان السؤال. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. Tenkiawani Ratam Nashid Rashid Sharafuddin School Kuriya Mahamajin Fadario Ganantang Ilan Kolumun Kuri Gondiang Eden Fasatega Hatare Aisha Tafa Aslam Fasatega Fahem Musa Maish Majid Fasatega Haye Zaha Jafar Fasatega Hate Aishat Luyuna Atif Adi Sefar Kuriya Mahamajin Fadario Ganantang Ilan Kolana Fasatega Hatare Aisha Tafa Aslam Fasatega Fahem Musa Maish Majid Fasatega Haye Zaha Jafar Fasatega Hate Aishat Luyuna Atif. فرتم السؤال. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. देवण सवाल والجبال أرساها. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. صدق الله العظيم. دنكيواني زها جوفر هنيمادو سكول كوريكيو محمد فاداري ورنكي عائشة لويون عاطف حمزة بن حامد. प्रथम सवाल
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي. يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. دعونا سؤال. فأما من أعطى واتقى. فأما من أعطى واتقى وآثر الحياة. فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى. وبرزت الجحيم لمن يرى. صدق الله العظيم. ಲಿಂಕೇವಾಣಿ ಆಯಿಷತ್ ಆಫಾ ಅಸ್ಲಂ ಜಮಾಲುದ್ದೀನ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಕುರಿಯಕಿಯು ಮಹಮಜಿನ್ ಫಾದಾರಿವರನಕಿ ಆಯಿಷತ್ ಲುಯುನ ಆತಿಫ್ ಹಮ್ಜಾ ಬಿನ್ ಹಾಮಿದ್. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لك لأجرا غير ممنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لك لأجرا
وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو إن ربك على خلق عظيم بأيكم المفتون إن ربك بأيكم المفتون إن ربك هو على خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك على خلق عظيم. دعونا سؤال. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي أنتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى. فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي أنتم يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي أنتم صدق الله العظيم. දැන් කියවani මූසා මායිෂ් මාජිද් ජමාලුද්දීන් ස්කූල් මිදරිවරුගේ කියමුෆව දැන් කියමු ෆෙෂේනි ෆනර්මිටුගේ හුස්වගුතු කොලකෆව प्रथम सवाल.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. دعونا سؤال. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. صدق الله العظيم. دنكيواني عائشة ليونا عاطف هيريا سكول. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليس له اليوم هاهنا حميم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليس له اليوم هاهنا
ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين فما منكم من أحد عنه حاجزين. देवरण सवाल والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. ದೆಂಕಿಯಂ ಫೆಶೇನಿ ಫನರ್ ಮಿನಿಟ್ಗೆ ಹುಸ್ವ ಗುತುಕೊಳಕಫಹು ಒಫಿಷಲುನ್ನ ಬೆನೆವೆರಿಂಗೆ ಸಮಾಲ್ಕ ಮಟ್ಟಕ ದನ್ನವಾಲಂ ಬ್ರೇಕಪ್ ಫಹು ಕಿಯವಾಣಿ ಹಮ್ಜಾ ಬಿನ್ ಹಾಮಿದ್ ತರ್ತಿಬ್ ನಂಬರ್ ಫಸತೆ ಕಾಶೆ ಆಯಿಷತ್ ಶಿರುವ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಫಸತೆ ಗನುಯೆ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಾದಿನ್ ರಶೀದ್ ಫಸತೆ ಕದಿಹೆ ಮುಆನ್ ಮುತಸಿಮ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್.
अस्सलाम अलैकुम එමෙහා බෑවරින් හෝල් තෙරිය වෙදි වැඩාගත් මදන්නව ब्रेक अप फहु कियोमा हमजिन फहमी वनी हमजा बिन हामिद फसते काशे आयशत शिरवा अब्दुल्ला फसते गनवये मोहम्मद सादिन रशीद फसते का दिहये मुआन मुतसिम मोहम्मद फसते का 11 मोहम्मद नाहिक हुसैन रमीज फसते का 12 आयशत आइली नशफक फसते का 13 हव्वा मीशम फसते का 7 शावरा शुएब उस्मान एमे फुरतम कियावानी हमजा बिन हामिद आयशत शिरा अब्दुल्ला मोहम्मद सादिन रशीद मिदरवरुं कुरी गुणे गाउंगेदें आयशत शिरवा अब्दुल्ला मोहम्मद सादिन रशीद मुआन मुतसिम मोहम्मद कुरी गोंडियं गाउंगेदें فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم شققنا الأرض شقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم شققنا الأرض شقا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. देवना सवाल فصب عليهم ربك سوط عذاب. فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. صدق الله العظيم. Nenkiawani Aisha Shirwa Abdullah Tinadu School Kuriya Muhammad Jemfa Darunaki Fasate ka Nuaye Muhammad Saadim Rashid Fasate ka Diye Muan Mu'tasim Muhammad Fasate ka Egar Muhammad Nahik Hussein Ramiz. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب
وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ديونا سؤال. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوكم من حيث واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. Denkiawani Muhammad Saadin Rashid Tenadu School Kuriya Muhammad Fadari Ranaki Tartib number Fasate Kadihaya Muan Mutasim Muhammad Fasate Egar Muhammad Nahik Hussein Ramiz Fasate Kabara Aisha Taili Nashfaq Fasate Katera Havamisham Midarvarun Kuriya Gaungede. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله. أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. قال نوح رب ألم تروا كيف خلق ومكروا مكرا كبارا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا ثواعا ولا يعوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا له مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا له من. ده سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها صدق الله العظيم. den kiyawani muan mutasim muhammad tuladu school kuriya kiyuma hamajin fadare runaki तरतीब नंबर फ़सत एक 11 मोहम्मद नाहिक हुसैन रमीज़ फ़सत एक 12 आयशत आइलीन अशफाक फ़सत एक 13 हव्वा मीशम फ़सत एक 7 शाउरा शुएब उस्मान फ़सत एक फनर इरफा इब्राहिम रशीद मिदरवरुन कुरियंगा उंगेदें. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. دون سؤال. وجيء يومئذ بجهنم. وجيء يومئذ بجهنم. يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم.
والشمس بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد صدق الله العظيم. Dengiawani Muhammad Nahik Hussein Ramis Tuladu School Kuriya Kiyoma Hamajin Fadarunaki Fasateka Bara Aishat Aidin Ashfaq Fasateka Ter Hawa Misham Fasateka Saada Shawra Shoaib Usman Fasateka Fanara Ifa Ibrahim Rashid Fasateka Sola Aminat Naura Midarwarun Kuriya Ngaungiden فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلهم أيهم بذلك زعيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صارمين. إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون. دعونا السؤال. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه
දෙන්කියවානි ආයිෂත් අයිලින් අෂ්ෆාක් තොඩ්ඩු ස්කූල් ಕುರಿಯಕ್ಕಿಯೊಮ ಹಮಜಿನ್ ಫಾದಾರಿರುನಕಿ ಹವ್ವಾ ಮೀಶಮ್ ಶೌರಾ ಶೋಯಬ್ ಉಸ್ಮಾನ್ ಯುಫಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ರಶೀದ್ ಅಮ್ನಿತ್ ನೌರಾ प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم من عذاب ربهم مشفقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجه أو ما إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. دون سؤال أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان
الصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. دنكياني حوامي شم تودو سكول كوريا كيو محمد فاداري ورنكي ترتيب نمبر فساتيك سعد شعورا شعيب عثمان فساتيك فنرا يوفا إبراهيم رشيد فساتيك سولا آمنة نورا فساتيك ستارة مريم شايها ميداري ورن كوريا ngawngede فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. دعونا سؤال. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا صدق الله العظيم. دنكيواني شعور الشعيب عثمان تا تعليمي مركز كوريكيو محمد فاداري رنكي ترتيب نمبر فساتيك فانا رائفة إبراهيم رشيد فساتيك سول عاملة نورة فساتيك ستار مريم شايحة فساتيك عشارة عاملة عليشة علي فساتيك نوار أحمد شايم رضا ميداري ورون كوريا ngawngede فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. دعونا سؤال. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين. أدفار سؤال. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين. صدق الله العظيم. دنكيواني يوفا إبراهيم رشيد تا أنتون تعليمي مركز كوريك يوم محمد فاداري رنكي آمنة ناورا مريم شايحة آمنة عليشة علي أحمد شايم رضا عائشة يوحى يوسف مريم هين حبيب. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا وقال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا. ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب إنهم فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
ومكروا مكرا كبارا بسم الله الرحمن الرحيم والفجر بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد الذي لم يخلق مثل ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد صدق الله العليم. دنكيواني عامنة نورا لاندو سكول كوريا كيوما همجين فادارونكي ترتيب نمبر فساتيك ساتار مريم شايها فساتيك عشار عامنة علي شعالي فساتيك نوار أحمد شايم رضا فساتيك به عائشة يوحى يوسف مدربرون كوريا غاونغدين فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. سؤال. والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. كوريا دون السؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا
دنكيواني آمنة عليشا علي لا مطر تعليمي مركز كوريك يوم همجين فادار ورنكي أحمد شايم رضا عائشة يوها يوسف مريم هين حبيب زانا إبراهيم شامين فاطمة زينة عبد الله مريم شورا حسن مدار ورن كوريا غونغدي प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن اليمين وعن الشمال عزين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. देवन सवाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा यतसाअलून بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا صدق الله العظيم. دنكيواني أحمد شايم رضا لا مطر تعليمي مركز كوريك يوم همجين فادار ورنكي ترتيب نمبر فستك فيه عائشة يوها يوسف فستك إكاوس مريم هين حبيب فستك باوس زانا إبراهيم سامين فستك تيس فاطمة زينة عبد الله فستك سويس مريم شورا حسن.
فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هو بقول شاعر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هو بقول شاعر. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين. تورنا سؤال. لا تسمع فيها لاغية. لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر صدق الله العظيم. لنكيواني عائشة يوحى يوسف غريدو سكول كوريكيو محمد فادارونكي مريم هين حبيب زانا إبراهيم سامين فاطمة زينة عبد الله مريم شورا حسن إداري ورون كوريا غاونغدن. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه. أمن هذا الذي يرزقكم
نفقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم ويقولون متى أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. देवना सवाल أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد كلا أيحسب أن لم يره أحد كلا إذا هذا السؤال أيحسب أن لم يره أحد ألم يجعل له عينين صدق الله العظيم. ತೆಂಕಿಯವಾಣಿ ಮರಿಯಂ ಹೀನ್ ಹಬೀಬ್ ಗುರೈದು ಸ್ಕೂಲ್ ಕುರಿಯ ಕಿಯೋ ಮಹಮಜಿನ್ ಫಾದರ್ವೆರುನಕಿ ಫಸತೇಕ 22 ದಾನ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಶಾಮಿನ್ ಫಸತೇಕ 23 ಫಾತ್ಮಾ ಝೈನಾ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಫಸತೇಕ 24 ಮರಿಯಂ ಶುರಾ ಹಸನ್ ಮಿದರಿವರುಂ ಕುರಿಯ ಗೊಂಡಿಯಂಗ ಉಂಗೆದೆ فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا
وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. تيونا سؤال. الذي خلقك فسواك فعدلك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل لا تكرمون. الذي خلقك فسواك فعدلك. كلا إن كلا بل لا تكرمون. صدق الله العظيم. دنكيواني زانا إبراهيم سامين جمنا فشي سكول كوريا كي همجين فادرونا كي فاطمة زينة عبد الله مريم شورا حسن ترتيب نمبر فاستيك فانسويس فاطمة أم كلثوم موسى فاستيك سبيس عبد الله نوح محمد فاستيك هتاويس عائشة إيشا رشيد مداري ورن كوريا غاونغدن. فلتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فستبصر ويبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فستبصر ويبصرون. بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين. ديوان السؤال.
عينا يشرب بها المقربون عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون صدق الله العظيم. Denkiyawani Fatima Zaina Abdullah Gemanafushi School Kuriya Kiyoma Hamajen Father Verunaki Fasateka Sawis Mariam Shura Hassan Fasateka Fansavis Fatima Kulsum Musa Fatis Abdullah Nuh Muhammad Fasateka Hatavis Aisha Ishal Rashid Midarivarun Kuriya Ngaungeden فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب
ديوان السؤال أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لن يره أحد أدفر أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. دنكيواني مريم شورا حسن غافلي فنتر تعليمي مركز كوريكيو محمد جين فاداري ورنكي فستيك فانسويس فاطمة أم كلثوم موسى فستيك سبيس عبد الله نوح محمد فستيك هتاويس عائشة عيشة رشيد. فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فستبصر ويبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. ديوان السؤال ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا
تمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة صدق الله العظيم. دنكيواني فاطمة أم كلثوم موسى غاف ألفانتو التعليمي مركز كوريا كيوما همجين فادارونكي فستيك سبيس عبد الله نوح محمد فستيك هاتابيس عائشة إيشا رشيد فستيك عشاويس عائشة أمنا بنت شاميز فستيك نواويس مريم ليون أحمد مداري ورون كوريا غاونغدي. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم فاجتباه ربه ألون سؤال فشان فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربك لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالأراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء
وما هو إلا ذكر للعالمين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين لمن سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر. بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد صدق الله العظيم. دنكيواني عبد الله نوح محمد غافلف ما من دو سكول كوريكيو محمد جن فادارونكي فازتك هتاويس عائشة إيشا رشيد فازتك أشاويس عائشة تمنا بنت شميس فازتك نواويس مريم ليون أحمد فازتك تيريس زارا عبد العظيم. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني. وأما من أوتي كتابه بشماله. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه ما أغنى ولم أدر ما حسابيه
ولم أدر ما حسابيه فهو في عيشة في جنة عالية ولم أدر ما حسابيه قطوفها دانية देवना सवाल فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا صدق الله العظيم. Dinkiawani Aisha Isha Rashid Gafalif Mamendu School Kuriyake Mahamajin Father Naki Aisha Tamna bint Shamiz Maryam Luyun Ahmad Zara Abdul Azim Janna Ali Yasir Aisha Azka Abdullah Arif Midarwarun Kuriyanga ungede فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح من الله ذي المعارج تعرج الملائكة للكافرين ليس له دافع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج
देवण सवाल बल तु'थिरून الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا كلا إذا دكت بل تؤثرون الحياة الدنيا صدق الله العظيم. Kiabani Aisha Tamna bint Shamiz Tinadu School. Kuria Kima Hamajin Fadarunaki, Mariam Luyun Ahmad Zara Abdul Alim, Aisha Tazka Abdullah. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا السماء كشطت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كبير إنه لقول رسول كبير إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون. देवण सवाल إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى صدق الله العظيم. Denkewani Mariam Luyun Ahmad Tuladu School Kuriya Muhammadin Father Naki Zara Abdul Azim Aishat Azka Janna Ali Yasir Aishat Asha bint Ahmad Jamil Midari warun Kuriya ngaungede فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الجحيم سعرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. ديوان السؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل صدق الله العظيم.
සමාල්ක මට්ටක දන්නවාලන් දැන් කියවුම් ෆෙෂේනි 5 මිනිට්ගේ හුස් වගුතු කොලකෆා එක් කුරිය කියවුම බ්‍රේකෆා කියවානි ज़ारा अब्दुल अज़ीम आयशा तज़का अब्दुल्ला जन्ना अली यासिर
Assalamu alaikum. Break up for Kiawani Mufuratama Zara Abdul Azim for Kiawani Janna Ali Yasir Aisha Tazka Abdullah. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكواعب أترابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء وفاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. Denkiyawani Janna Ali Yasir Toddu School Kuriya Kiwa Muhammad Jim Father Naki Aisha Tazka Abdullah Aisha Tasha bint Ahmad Jamil Shanum Ismail Midarivarum Kuriya Ngawngede.
فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعله غثاء أحوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعله غثاء أحوى. فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من زكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ديونا سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. දෙන්කියවානි ආයිෂා තස්කා අබ්දුල්ලා අරීෆ් අමිනියා ස්කූල් ಕುರಿಯ ಕಿಯೋ ಮಹಮಜಿಂ ಫಾದರ್ ವೆರುನಕ್ಕಿ ಫಸತೆಗ ತಿರಿಸ್ದೆ ಆಯಿಷತ್ ಆಶಾ ಬಿಂತ್ ಅಹ್ಮದ್ ಜಮೀಲ್ ಫಸತೆಗ ತೆತಿರಿಸ್ ಶಾನುಮ್ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಫಸತೆಗ ತಿರಿಸ್ ಅತರೆ ಮರಿಯಂ ನೀಮ್ ಜಮ್ಹದ್ ಫಸತೆಗ ತಿರಿಸ್ ಫಹೆ ಆಯಿಷತ್ ಶೀತಲ್ ಮಿದರ್ವರುನ್ ಕುರಿಯಂಗ ಉಂಗೆದೆಂ ಅದಿಯಫಾರ್ ಮಿದರ್ವಂಗ ನಂತ ಇವುಲಂ ಕೊಲ್ಲಾನ ಫಸತೆಗ ತಿರಿಸ್ದೆ ಆಯಿಷತ್ ಆಶಾ ಬಿಂತ್ ಅಹ್ಮದ್ ಜಮೀಲ್ ಫಸತೆಗ ತಿರಿಸ್ತಿನೆ ಶಾನುಮ್ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಫಸತೆಗ ತಿರಿಸ್ ಅತರೆ ಮರಿಯಂ ನೀಮ್ ಜಮ್ಹದ್ ಫಸತೆಗ ತಿರಿಸ್ ಫಹೆ ಆಯಿಷತ್ ಶೀತಲ್ ಮಿದರ್ವರುನ್ ಕುರಿಯಂಗ ಉಂಗೆದೆಂ فرتم سؤال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. දෙවන සුවල්. والسماء ذات البروج. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وما نقم إذ هم عليها قعود. النار ذات الوقود. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وما نقموا إذ هم عليها قعود. صدق الله العظيم. دنكيواني عائشة عائشة بنت أحمد جميل تودو سكول كوريا كيوما همجه فادرنكي فساتيك تتريس شانوم إسماعيل فساتيك تريس هتري مريم نيم زمهد فساتيك تريس فهي عائشة شيتل فساتيك تريس حسين ماهل بن محمد إبراهيم مدرورن كوريا غاونغدي. فرتم سوال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا النجوم انكدرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا النجوم انكدرت. وإذا الجبال سيرت. وإذا العشار عطلت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار فجرت. وإذا الوحوش حشرت. وإذا البحار وإذا البحار فجرت. وإذا البحار وإذا البحار سجرت. وإذا القبور وإذا النفوس زوجت. وإذا الموعودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت. وإذا السماء كشطت. وإذا الجحيم سعرت. وإذا الجنة أزلفت. ديوان السؤال. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. صدق الله العظيم. تنكيواني شانوم إسماعيل تا أنتر تعليمي مركز كوريا كيو محمد فادرونكي مريم نيم زمهد عائشة شيتل حسين ماهل بن محمد إبراهيم على عادل يانش محمد عبد الله مدرورون كوريا غاونغدن فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعله غثاء أحوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من زكاها قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. देवण सवाल ألهاكم التكاثر. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العليم. Dinkiawani Mariam Neem Zamhad Atul Talimi Markaz Kuriyakiyo Muhammad Jinfa Darurunaki Fasat Egatirisfahe Aishat Sheetal Fasat Egatirisaya Hussein Mahil bin Muhammad Ibrahim. فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي له ملك السماوات والأرض الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين آمنوا إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
لهم جنات عدن تجري من تحتها إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن الذين ذلك الفوز الكبير إن الذين آمنوا ذلك الفوز الكبير إن الذين كفروا دورنا سؤال فسنيسره للعسرى بسم الله الرحمن الرحيم فسنيسره لليسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله إذا تردى وأما من بخل هذه فرق فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى صدق الله العليم. ತೆಂಕೆವಾಣಿ ಆಯಿಷತ್ ಶೀತಲ್ ಲಂದು ಸ್ಕೂಲ್ ಕುರಿಯಕ್ಕೆ ಮಹಮ್ಮದ್ ಫಾದಾರುನಕಿ ಹುಸೈನ್ ಮಾಹಿಲ್ ಬಿನ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಆಲಾ ಆದಿಲ್ ಯಾನಿಶ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಮಿದರ್ವರುಂ ಕುರಿಯಂ ಅವುಂ ಎದೆಂ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أدراك ما الطارق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب
ما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. ده سؤال. والعاديات ضبحا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثقن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. දෙන්කියවානි හුසයින් මාහිල් බින් මුහම්මද් ඉබ්‍රාහීම් ලන්දු ස්කූල් කුරිය කියවම හමජෙහි ෆාදාරිවරුනකි ඉබ්‍රාහීම් නවෆ් මුහම්මද් ෂුයිබ් ඉබ්‍රාහීම් රෂීද් බිදරවරුන් කුරියන් අවුන්ගෙද. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وألقت ما فيها وتخلت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. إنه كان فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا.
देवण सवाल يحسب أن ماله أخلده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل صدق الله العظيم. دنكيواني إبراهيم نوف محمد لامة التعليمي مركز كوريا كيوما همجين فاداري وركي شعيب إبراهيم رشيد لا فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أدراك ما الطارق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أدراك ما الطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على وجهه لقادر يوم تبلى السرائر إنه على يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر السماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. देवण सवाल فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحل على طعام المسكين وتأكلون فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العليم. دنكيواني شعيب إبراهيم رشيد لامة التعليمي مركز
فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يدريك لعله يزكى. وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. يلا سؤال. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. Pinkewani Al Muhammad Niaz Kuraidu School. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد
بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. ديوان السؤال. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. මියා හිසාබ මිදම් ෆලිගේ කියවුන් නිමුනි දැන් කියවුන් ෆෙෂන් කියන එකේ ජාන දැන් කියවුන් ෆෙෂේනි එකේ ජාහර් फुरतमा कियावानी तरतीब नंबर फसते के 40 आइन बिन्त अब्दुल मजीद फसते के 40 के शाइम बिन शानी मी तरतीबुं कुरियदानी बड़ा बड़ा शुक्रिया।